دلوقتي هنشوف ازاي باستخدام الجايد لاين questions اللي اتكلمنا عليها ازاي اقدر اطلع الديزاين بتاعي او conceptual design بتاعي. الاكزامبل اللي عندنا ان احنا هنتكلم على الشركة دي فيها مجموعة من الموظفين ومجموعة ادارات وبتعمل او بتنفذ مشاريع. فهاجي اول حاجة اقول ان الموظفين بتوعي دول انا بسجل لهم ارقام بطايقهم، رقم الضمان الاجتماعي بتاعهم، اسم الموظف، رقم التليفون، الايميل بتاعه، وهكذا. اول حاجة انا عايزة اعبر عن الموظف بتاعي. طيب الموظف بتاعي دلوقتي هو entity لان هو كيان منفصل وانا بوصفه بمجموعة characteristics. فهبدأ اقول ان عندي هنا اول entity هتظهر معايا هي الانتيتي بتاعة الامبلويي. ايه هو الانتيتي؟ الشكل او ازاي بريبريزنت الانتيتي بتاعتي، بحطها في شكل مستطيل. عايزه بعد كده ابدا اعرف مجموعه الاتريبيوتس او الكاركترستكس اللي بتوصف الانتيتي دي. هاجي اقول ان انا عندي هنا مثلا الاي دي بتاع الامبلويي اللي هو رقم البطاقه، عندي الاس اس ان. الاتريبيوتس او الكاركترستكس بعملها في شكل اليبس او في اوفل شيب. ده الشكل الاولاني اللي احنا حطيناه، ده يعتبر السنجل او السمبل اتريبيوتس. انا عندي انواع مختلفه من الاتريبيوتس، فالشكل الاولاني اللي احنا بنتكلم عليه ده السنجل او السمبل اتريبيوت. يعني ايه سنجل او سمبل اتريبيوت؟ يعني بيحتمل قيمه واحده، يعني كل موظف عندي ليه رقم بطاقه واحد او ليه رقم ضمان اجتماعي واحد. هاجي هنا مثلا ممكن احط السالري كمان، فهقول ان الموظف بتاعي ده المرتب بتاعه. كل دي attributes بتحتمل قيمة واحدة فبسميها simple أو single attributes. what if إن جيت قلت لك مثلا عندي حاجة زي الفون نمبر، رقم التليفون. رقم التليفون ده ممكن يبقى ليه أكتر من قيمة، فبحطه في الشكل ده double line عشان أقول إن الاتريبيوت ده multi valued attribute. يبقى ده تاني نوع من أنواع الاتريبيوتس اللي عندي اللي هو multi valued attribute. يعني إيه multi valued attribute؟ يعني بيحتمل أكتر من قيمة، ممكن أسجل للموظف الواحد أكتر من رقم تليفون. لو جيت هنا بعد كده قلت مثلا إن عندي في العنوان بتاع الموظف، أوكي، جيت قلت لك بس أنا بعمل للموظفين بتوعي مثلا أتوبيسات، ففي محتاجة أعرف خطوط الأتوبيسات دي هتطلع إزاي والكاباسيتي بتاعتها هتبقى إيه وهتطلع في مناطق إيه. فمحتاجة أجزأ العنوان بتاع الموظف ده لكذا جزء. إيه هو الكذا جزء ده؟ ممكن يبقى عندي العنوان اللي هو الشارع مثلا والمنطقة اللي ساكن فيها. فهاجي أقول إن الأدرس بتاعي ده أنا عايزة أقسمه لنصين، النص الأولاني هسميه ستريت والنص التاني هسميه زون. فهاجي أقول إن ده كده composite attribute، وده تالت نوع من أنواع الاتريبيوتس عندي، إن هو attribute بيتقسم لجزئين أو لأكتر من جزء. فهقول إن الأدرس ده متقسم لنصين، نص اللي هو الستريت ونص اللي هو الزون. بكده أنا أقدر أقسم الموظفين بتوعي على حسب المنطقة اللي ساكنين فيها، وأقدر أعرف أنا محتاجة مثلا كام خط أتوبيس. هقدر أطلع ريبورت كل فترة يقول لي إن عدد الناس مثلا في الخط الفلاني المفروض يبقى كذا، فأنا محتاجة وأنا ببلان البادجت بتاعتي أبلان الأتوبيسات مثلا الكاباسيتي بتاعتها قد إيه أو حجمها قد إيه. طيب في attribute تاني ممكن يبقى عندي مثلا تاريخ الميلاد بتاع الموظف، ال date of birth، اوكي، وعندي attribute كمان اللي هو عمر الموظف. طب هل عمر الموظف ده معلومة جديدة؟ لا، عمر الموظف ده معلومة مبنية أو محسوبة من تاريخ الميلاد. فأنا بقول إن عندي ال date of birth بتاع الامبلويي أو عندي تاريخ الميلاد الموظف، وعندي derived attribute اسمه age. إيه هو ال derived attribute ده؟ ده الاتريبيوت اللي مبني على calculation. يعني أنا عندي تاريخ الميلاد متسجل، اقدر عن طريق تاريخ الميلاد وتاريخ اليوم بتاع السيستم ان انا اقدر احسب عمر الموظف ده قد ايه. فالايج ده بيبقى derived attribute. كده انا حطيت الاتريبيوتس اللي بتوصف لي الانتيتي بتاعتي او الامبلويي بتاعي، اللي هي بتشمل السنجل او simple attributes زي الاي دي والاس اس ان، وممكن تشمل مالتي فاليد attribute زي الفون اللي هو الاتريبيوت اللي بيحتمل اكتر من قيمه للانتيتي انستنس الواحده، يعني للموظف الواحد. عندي حاجه زي الادرس اللي هو composite attribute. الكومبوزيت attribute ده اللي هو الاتريبيوت بتاعي ببقى محتاجة أقسمه لسب بارتس. وفي عندي آخر نوع اللي هو ال derived attribute زي ال age، إن ده attribute القيمة بتاعته محسوبة بناء على قيمة تانية متسجلة already عندي، مش قيمة جديدة بضيفها. طيب بعد كده لقيت عندي في ال requirements بتاعت الكاستمر إن أنا عندي في الشركة بتاعتي مجموعة من الإدارات، فعندي هنا entity تانية اسمها department. الentity دي ليها مجموعة من الاتريبيوتس اللي بتوصفها برضو زي department number، ده رقم الإدارة اللي أنا مدياه لكل إدارة عندي في الشركة. وعندي مثلا ال department name، اسم الإدارة دي ايه، وعندي مثلا اللوكيشن، المقر بتاع الإدارة ده. دي كده الاتريبيوتس اللي بتوصف لي الانتيتي بتاعة الديبارتمنت. عندي انتيتي تانية اسمها project، الشركة بتاعتي قايمة على مشاريع أصلا، فعندي كذا مشروع. فهاجي هنا أقول إن عندي انتيتي اسمها project. الانتيتي دي ليها مجموعة من الاتريبيوتس بتوصفها زي مثلا البروجكت نمبر، زي البروجكت نيم. هقول ان دي كده الاتريبيوتس بتاعه الانتيتي بتاعتي اللي هي البروجكت. الكاستمر بتاعك قال لك كمان ان هو بيعمل ميديكال كفرج لاقارب الموظفين، فبتحتاج تعرف لكل موظف منهم مين الاقارب بتوعه، اساميهم ايه، والعلاقه او درجه القرابه ما بينه وما بين الموظف ايه. فهاجي الاقي ان بقى في عندي هنا انتيتي تانية اسمها dependent.
dependent ده فيه مجموعة من الاتريبيوتس بتوصفه زي النيم والريليشن. دي كده الاتريبيوتس بتاعة الانتيتي بتاعتي. في عندي كمان entity اسمها car، دي بستخدمها عشان أسجل البيانات بتاعة العربيات بتوع الموظفين بتوعي، زي مثلا إن أنا أسجل البليت نمبر والموديل والكولر بتاع العربية. وفي عندي entity اسمها contract اللي هي بسجل فيها بيانات العقود بتاعة الموظفين بتوعي. عندي contract type وعندي ال contract start date. وفي عندي entity كمان اسمها skills بسجل فيها ال different skills بتاعة ال employees اللي ممكن يبقوا موجودين عندي عشان to allow them to join a certain project. بسجل لها ال skill ID وال skill name. كده انا وضحت كل الانتيتيز اللي عندي ووضحت مجموعه الاتريبيوتس او الكاركترستكس اللي بتوصفها. الجايد لاين اللي بعد كده كانت بتقول لك انك محتاج لكل انتيتي من دول تحدد اتريبيوت واحد او مجموعه من الاتريبيوتس تقدر تساعدك ان انت تايدنتيفاي الانتيتي انستنسز عن بعض. فلو جينا مثلا على الامبلويي هنقول ان الاي دي رقم البطاقه ده يعتبر حاجه يونيك، وهنقول ان الاس اس ان اللي هو رقم الضمان الاجتماعي ده برضو يعتبر حاجه يونيك. طيب ازاي اعرف ان الاتريبيوت ده يونيك؟ الفاليوز بتاعته غير متكرره. باجي اعمل اندرلاين لاسم الاتريبيوت، هاجي هنا احط SSN واحط عند الاي دي. في الكيس بتاعت الامبلوي انا عندي اكتر من اتريبيوت كل واحد فيهم لوحده يعتبر يونيك، فبسميهم هنا candidate keys. فانا كده عندي 2 candidate keys. لو جيت على الديبارتمنت الانتيتي بتاعت الديبارتمنت هلاقي ان الديبارتمنت نمبر هو ده الحاجه اليونيك اللي عندي. لو جيت عند البروجكت هلاقي ان البروجكت نمبر ده الحاجه اليونيك. فابدا ايدنتيفاي لكل انتيتي من الانتيتيز اللي عندي الحاجه اليونيك اللي فيها او الاتريبيوت اليونيك اللي فيها. طيب هاجي على الديبندنت هلاقي ان الاتريبيوتس اللي عندي هي عباره عن النيم والريليشن. هل النيم ده لازم يبقى يونيك؟ لا، لان وارد يكون عندك 2 موظفين وابنائهم بنفس الاسم. هل الريليشن يونيك؟ لا، هي الريليشن اصلا منحصره ما بين ابن او ابنه او زوجه او زوج. فالنيم والريليشن كل واحد فيهم لوحده مش يونيك، وكومباينيشن الاثنين مع بعض برضو مش شرط يبقى يونيك. عندي مشكله في الانتيتي دي ان ما عنديش ليها يونيك ايدنتيفاير. في عندي نوعين من الانتيتيز. في نوع اسمه سترونج انتيتي، وده الانتيتي اللي بينفع يكون ليها يونيك ايدنتيفاير، يعني في اتريبيوت من بتوعها الفاليو بتاعته بتبقى يونيك. وفي انتيتي تانية بيبقى اسمها ويك انتيتي. ايه هي الويك انتيتي؟ الويك انتيتي هي اللي بتحقق شرطين عندي. الشرط الاولاني ان الاتريبيوتس بتوعها ما فيهمش ولا واحد ينفع يبقى يونيك، ما عندهاش يونيك ايدنتيفاير. طيب وايه هو الشرط التاني؟ ان وجودها معتمد كليا على وجود انتيتي تانية. بمعنى ايه؟ الديبندنت دي كانتيتي هي توتالي ديبندنت على الامبلوي، وجودها معتمد كليا على وجود امبلوي. يعني انا مش هسجل بيانات لاي حد من اقارب موظفين الا لما يكون تابع لموظف معين. طيب ازاي اعرف الانتيتي الويك عن السترونج على الديزاين بتاعي؟ هاجي هنا على الويك انتيتي واحط لها دبل لاين. طيب بكده انا خلصت الستep بتاعه ايدنتيفاينج اليونيكنس في الاتريبيوتس بتاعتي.